والله اليوم لو انا لو انت. شكو، شبيك يول؟ بس معول. خالو، هاي ماما ما تفعل من التوصيل، هم موصت لها على صوبة مناجيل. خزية خالو، ما تشتغل الا تدفى، يعني الا هاي حاطين لها صوبة منتظرينها تدفى تشتغل. يعني اذا هي ما دفت نفسها شلون راح تدفينا؟ والمشكلة يندار لها مي وبيها بنكة من ورا. هاي ماما متأكدة هاي صوبة؟ شو احسها شسوار، اول مرة اشوف صوبة صيفية. اذا ظلت عندنا للصيف تموت من البرد. صوبة cute. الف مرة تعذرناش من التوصيل وما فاد. يا مزحل، هي هاي سوالف التوصيل. اول البارحة وصلت لنا على سويترات، بعدنا ما لبسناها وتشققن، الا سويناها نجوم مال مخاد، يعني مع باقي دماء. وبالليل كل ما انقلب هاي السحاب يطب لنا، اقوم اخرخش بيها. انا شو اسولف؟ لساني طق بيه شعار. سولفنا قبل وما فاد. اروح اخذ تليفونها وابيعه واجيب لها صرصوره باللايت، اخليها تلعب حيه وتسكت، يا توصيل ولا شيء. سهله، يوخر عباك جدا.